ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم، ألف مرحبا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم هاد الوصفة مجربة إيفيكاس اللي علاش الصدر، اللي عنده الصدر واللي عنده صدر عامر والكحبة. هاد الوصفة راه إيفيكاس مجربة. عندنا زيت العود، حاجة بزيت العود، عندنا الثومة البلدية. كنحيدو القشور الفوقانيين وكنرقدو القشور. أنا راه عندي مكتخطانيش مقدار. كتاخدي معلقة كل نهار، إلا قدرتي عليها صغيرة تشربيها، إلا ما قدرتيش عليها كتاخدي يوم يوم لا. إلا قدرتي عليها راه تاخديها راه كتنقي الصدر هادي وكتحيد الكحبة، وكتاخدي البيض البلدي، تاخدي واحد 2 بيضات بلديات اولا بيضه بلديه، كتاخدي الزيت منه واحد المعلقه، كتزيدي عليهم شويه الملحه وسكينجبل وكطيبيهم. ولكن ما كطيبيش هذاك البيض مزيان، وكتاكلي هذاك البيض تاكليه بالمعلقه. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه لان راه مجربه ايفيكاس. وما تنسوش تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم والاحباب، وما تنسوش ديروا لي جيم ضغط الجرس باش مره اخرى ان شاء الله يوصلكم فيديوهات جديده. وكنشكر المتتبعات اللي كيتابعوني في القناه، كيشجعوني وكيدعموني، وكنشكر المشاهدين اللي كيشاهدوني. كنقول لهم من هذا المنبر تستمروا تدعموني وتشجعوني. شكرا لكم.